قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. وكالعادة بشكركم على تفاعلكم وتعليقاتكم الجميلة على الفيديوهات اللي فاتت، وأهلا بيكم في الموسم الثاني من حكاية وانج. لو انت شفت الفيديوهات اللي فاتت فالجزء الجديد بيبدأ من هنا. بنشوف وانج بيستخدم طاقته وبيحولها لسيف صغير وبيحرر مو من الأحبال اللي مربوط بيها. وانج بيسأله وبيقوله انت مين؟ مو بيقوله أنا من إمبراطورية الرياح العريقة وجيت لسلاسل الجبال دي علشان أتدرب، والماركيز كان فاكرني عضو في الطائفة الخالدة فعشان كده خطفني. وانج بيقول له بفضل إمكانياتك المميزة انت أكيد من نخبة جيل الشباب في إمبراطورية الرياح، هما ازاي كانوا غافلين عن موهبتك دي؟ مو بيقول له أنا في الأول كنت قطعة قمامة، لكن في يوم طلعت عشان أسترخي شوية وحصلت على فرصة نادرة بالصدفة، وده اللي وصلني لمستوى تدريبي الحالي. وانج بيستغل الفرصة وبيقول له الحصول على فرصة زي دي بيعني إنك محظوظ جدا، وبيقول له انت عندك استعداد تنضم لطائفتي الخالدة؟ الواد بيستغرب من طلبه، وانج بيكمل كلامه وبيقول له لو انضميت لينا هتحصل على توجيهات من شخص في عالم الامبراطور، ومع مؤهلاتك هتوصل للمستوى ده اكيد. مو بيقول له هو انت فعلا عايزني انضم ليكو؟ لو انا انضميت ليكو الطائفة هتكون في مشاكل مستمرة، انت متأكد انك عايز تضمني؟ وانج بيقول له هنا في الطائفة بتاعتنا مفيش حاجة اسمها مشاكل، لكن ليه بيقطع كلامه وبيقول له يا سيدي في مشكلة كبيرة. وبنشوف الماركيز وهو بيهجم على ايام بنار مهولة. وانج بيقول لنفسه الغبي ده بوظ الجو اللي كنت عامله علشان اضم تلميذ جديد. وانج بيبص للي وبيقول له انت عايز توصل لمستوى العالم الروحي مرة واحدة؟ ليه بيقول له بكل فرح انا مستعد اكيد. وانج بيخبطه على كتفه وبيقول له اضمن لك انك هتوصل له النهارده. وانج بيقول لنفسه علشان اجنن التلاميذ اكتر لازم اتدخل بنفسي، وبيستعمل قوته وبيطير ناحيه الماركيز اول ما بيشوفه بيقول له انت اللي قتلت ابني، ووانج ما بيردش عليه. وانج بيستخدم تقنية الجليد الخاصة بياعه في ايد وتقنية السيف الغير ظاهر لسايمون في الايد التانية، وبيدمج التقنيتين في سيف جليدي عملاق وبيهجم على الماركيز وبيجمد المكان من حواليه. لكن الماركيز بيحطم الجليد بقبضته وبيوجهها ناحية وانج وبيفكر نفسه اصابه، وبيقول له انت طلعت ضعيف جدا. ياو بتقول حتى زعيم الطائفة ما قدرش يهزمه، ازاي انا هقدر انتقم لعيلتي؟ تيان بيقول لها زعيم الطائفة لسه ما اتهزمش وانت مش ملاحظة ان في حد مش موجود جنبك؟ وبنشوف وانج بعد انتهاء تأثير المهارة وهو واقف زي ما كان. الماركيز بيقول له انت بعد ما تلقيت قبضة لهب الكيلين ما اصابكش اذى ازاي؟ وانج بيقول له الشخص اللي اتصاب بقبضة لهب الكيلين مش انا، وانما تلميذ الطائفة ليه. وبنشوف ليه واقع على الارض وجسمه بيكون متوهج بلون اخضر خافت. وانج بيقول للماركيز شكرا ليك على تدريب تلاميذ الطائفة بتاعتي. وبنشوف رسالة من النظام بتقول لوانج التلميذ ليه عادة الى الحياة بجسد السلحفاء الروحية ودمه من السلالات النبيلة وارتقى الى عالم الارواح. الماركيز بيغضب اكتر وبيقول له لو انت بتحب مهاراتي كده فانا هديها لك مرة كمان عشان تكون فرحان. وانج بيقول له انت لسه ما خدتش بالك انك اتنفست كل طاقة السيف اللي اتحولت لضباب جليدي داخل جسمك. جسد الماركيز بيكون في حالة ضعف نتيجة المهارة دي، وبانج بيستخدم مهارة السيف القاتل وبيدمر جسد الماركيز وبيخليه عاجز عن الحركة. الماركيز بيقع على الارض وبيكون جسمه كله منهار وبيقول له لو قتلتني مش هتنجو لان الامبراطور هينتقم ليا. وانج بيقول له انا ما قلتلكش ابدا ان هقتلك. الماركيز بيقول له تقصد ايه؟ وانج بينادي على ياو وبيقول لها انا هسيب لك الموضوع ده. ياو بتتوجه ناحيتهم. الماركيز لما بيشوفها بيقول لها انت لسه ما متيش. بتقول له لو انا مت ازاي هقدر انتقم لعيلتي؟ الماركيز بيضحك بجنون. وانج بيقول لنفسه هو الراجل ده مجنون عشان يضحك وهو خلاص هيموت. الماركيز بيقول لهم لو سبتها تقتلني هتعانوا كتير في المستقبل والطائفة بتاعكم هتتدمر. وانج بيقول لنفسه زي ما توقعت كان في سبب خفي لتدمير عائلة لينج، وانا مش متوقع ان الماركيز هيقول عن السبب ده. وبيبص ناحية شوان وبيقول هو كان عايش من 1000 سنة في الامبراطورية، ممكن يكون عارف بعض الاسرار الخفية، انا هبقى اسأله بعدين. ياو بتقول لوانج وكلها خوف وانا اقدر اقتله عشان احقق انتقامي. وانج بيقول لها مش انا قلتلك قبل كده ان الطائفة بتاعتنا ما بتخافش من حد ابدا، ويلا اقتليه بسرعة. ياو بتقتله فعلا. شوان بعدها بيقول لوانج يا سيد الطائفة بعد ما الماركيز تشانج مات الامبراطور يوري مش هيسكت اكيد. وانج بيقول له انا ما بخافش من اي حد وعلشان كده الطائفة بتاعتي اسمها الطائفة الخالدة. وبعدها بنشوف مو وهو بينحني وبيقدم فلوس الانضمام لوانج. وانج بيقول له انت طلعت عارف قواعد الانضمام لطائفتنا. مو بيقول له انا طلبت النصيحة من الاخ تيان. وانج بياخد رسوم الانضمام وبتظهر له رسالة النظام مبروك للمضيف على تجنيد موهبة ممتازة، تم الحصول على 50,000 نقطة طائفة وفرصة استدعاء. وانج بيقول لنفسه هو متفاجئ نقاط الطائفة اللي مو جابها اكتر من نقاط تيان اللي كان وصل لقمة مستوى الامبراطور زمان. وبنشوف بعدها وانج قاعد على كرسي زعيم الطائفة وبيسأل شوان وبيقول له قبل ما الامبراطور يختمك في الارض المهجورة سمعت عن عائلة لينج الخاصة بياو. فاجئ لما بيسمع الاسم وبيقول له تقصد عائلة لينج في مدينة فينج. وانج بيقول
بيقول له انت تعرفها؟ شوان بيقول له عائلة لينج على الرغم من انها ما تعتبرش من العائلات العريقة في الامبراطورية الا انها عائلة قديمة جدا تاريخها بيمتد ل 5000 سنة، وبيقال ان عائلة لينج ما كانتش قادرة على التطور بسبب الكنز اللي ورثوه، وان اطفال عائلة لينج ذو الدم الحقيقي هم بس اللي يقدروا يفعلوا كنز العائلة، وبمجرد ما ده يحصل هتتحول لاقوى عائلة في العالم. وانج بيقول لنفسه ايه الحظ الحلو ده، كل تلاميذي طلعوا عباقرة. شوان بيكمل وبيقول له على الرغم من ان دي مجرد اسطورة الا اني بشك انها ممكن تكون حقيقية. وانج بيقول له طالما ياو تلميذة في طائفتي فانا اكيد هحميها، وكل اللي اشتركوا في تدمير العيلة بتاعتها فانا هبيدهم كلهم. وانج بيقول لشوان ما تقولش اي حاجة لياو، وبمجرد ما قوتها توصل لمستوى عالي فانا هسمح ليها تنتقم بنفسها. شوان بيقول له تحت امرك يا زعيم. وانج بيقول له نادي كل الشيوخ والتلاميذ للقاعة علشان في امور مهمة هنعلنها. شوان بيسيبه وبيروح عشان ينفذ اللي قاله عليه، ووانج بيستغل الوقت ده وبيقول للنظام اعرض الرسائل اللي انا ما شفتهاش. النظام بيقول له مبروك للمضيف هزيمة تشانج، وبما انه اول قتل للمضيف لمحارب في مستوى الامبراطور وجيش كامل يمنح المضيف فرصة استدعاء و30,000 نقطة. وبتيجي رسالة تانية بتقول له بما ان المضيف قتل تشانج فالامبراطور طور كراهية للمضيف وتم تفعيل المهمة العدائية. وانج بيقول له يعني ايه؟ النظام بيقول له انه هيتم التعرف على الامبراطور كقوة معادية، بمجرد ظهور مهمة عدائية يقدر المضيف او التلاميذ انهم يأدوها للحصول على مكافآت. وبتبدأ دلوقتي اول مهمة عدائية وهي شيطان الختم، وشروطها انك تقود التلاميذ للفوز بمسابقة ختم الشياطين اللي الامبراطورية بتنظمه، ولازم على كل التلاميذ الطائفة يحتلوا المركز الاول، وبعد الفوز بالبطولة لازم على التلاميذ يتحدوا امبراطور الشمس. ومكافأة المهمة 5 فرص استدعاء وفتح قاعة مهام الطائفة. وانج بيقول ده شكله نظام تعبان، وتحدي امبراطور الشمس يعتبر زي البحث عن الموت. النظام بيقول له في المسابقة تقدر تستقطب مواهب جديدة أو تقدر تقتلهم وتستولي على حظهم. وانج بيقول فاضل 10 أيام على المسابقة، وبالنظر لقوة تلاميذ الطائفة فالفوز بالمركز الأول أمر صعب، ولكن أنا طلبت من شوان يجمعهم لرفع مستواهم. الكل بعدها بيوصل وبيحيي وانج وبيقول لهم بعد 10 أيام أنا هاخدكم للمشاركة في تجمع ختم الشياطين. وعلشان يحسن قوتهم بيأمر الشيوخ الثلاثة إن كل واحد يختار تلميذ. سايمون بيختار مو، وياو بتختار ليه، وبيتبقى الشيخ يان. وانج بيقول له أنت مش عايز تاخد تيان كتلميذ؟ يان بيحرك دماغه بيرفض. تيان بيقول لنفسه انا امبراطور الظلام المتجسد واكيد مش محتاج لتوجيه من شخص في عالم الامبراطور. وانج بيقول لنفسه الاتنين دول متكبرين وعنيدين جدا، وانا لو ما لقيتش معلم لتيان فهيبص ليا باحتقار. وبيستخدم فرصة الاستدعاء وفجأة الكل بيسمع موجات صوتية وبتشتت الكل. مو بيقول هي الطائفة بتتعرض للهجوم ولا ايه؟ وبتظهر واحدة وبتأثر على الكل. وانج بيقول اللي انا استدعيتها المرة دي هي ملكة الظلام تشو، وثقلها في منتصف عالم الامبراطور. تيان بيقول الصوت ده يقدر يأثر على الناس ويثير عواطفهم. وانج بيقول لنفسه صوت شيطان السماء يقدر فعلا يربك كل التلاميذ، وعلى الرغم من انها مش بنفس قوة الشيخيان الا انها قوية جدا. وبتروح وبتحيي وانج. وانج بيعرف التلاميذ عليها والكل بيحييها، وبتستخدم مهارتها على التلاميذ تاني، لكن ياو يو بتمنع مهارتها. وانج بيقول ليان انت هتتبع الشيخة تشو من النهاردة. وانج بيختتم كلامه وبيقول لهم بعد 10 ايام من النهاردة هاخدكم لتجمع ختم الشياطين، ولازم في ال10 ايام دول تتبعوا التعليمات كويس وتتمرنوا بجد. الكل بيقول له تمام وبيمشوا. وانج بيقعد وبيقول اما اسحب شوية جوائز، وبيقول للنظام اسحب جايزة بقيمة 10,000 نقطة طائفة. النظام بيقول له مبروك الفوز بتقنية قانون السماء و10% من زراعة يان وتشو. وبعدها بيسأل النظام وبيقول له هي القوة دي كفاية توصلني لعالم الحكماء؟ النظام بيقول له ان الشخص اللي وصل لعالم الحكماء فهو فهم قانون من قوانين الطبيعة، وطالما المضيف ما استدعاش شخص في عالم الحكماء فمش هيقدر يرفع زراعته للعالم ده. بعد 10 ايام وانج بيقول للتلاميذ بفضل تعليمات الشيوخ قوتكم زادت بشكل ملحوظ، لكن ما زلتم بعيدين عن توقعاتي، بس ما تقلقوش. وانج بيقول للنظام ضيف الصقل اللي استخرجته قبل كده للتلاميذ، وبيرفع ايده وبيقول تقنية التنوير عن بعد، وبيرفع قوة كل التلاميذ بمرحلة واحدة. وانج بعدها بيقول لشوان فين أداة الطيران اللي انا طلبت منك تحضرها؟ شوان بيقول له انا جهزتها من فترة واول ما تشوفها هتحبها جدا. وبيظهر قارب طائر عملاق وفي نصه كوخ قش. شوان بيقول لوانج انا صممتها زي تصميم الطائفة الخالدة، حاجة كده تناسب ذوقك. وانج بيقول انا مهما قوتي زادت كوخ القش ده هيفضل ورايا، وبيقول انا هستخدمها مؤقتا. وبيأمر يان وياو يو يحرسوا الطائفة، والكل بيركب القارب وبينطلقوا لتجمع ختم الشياطين مدينة شينلينج اللي بتكون مدينة مزدهرة جدا بالسكان. وبنشوف مجموعة كبيرة من الصاقلين بينزلوا من القارب الطائرة بتاعتهم قدام
من نزل تشينيان. وبنشوف برضو مجموعة كبيرة جدا من الصاقلين جوه النزل ده، وبنسمع شخصين بيتكلموا وواحد فيهم بيقول: انا عرفت ان مؤتمر ختم الشياطين المرة دي العديد من الطوائف الكبرى ارسلت العديد من تلاميذهم الموهوبين للمشاركة، وانا معرفش مستوى قوتهم ايه، وان يي فينج من طائفة يو مارس تقنية تنين السحابة الخضراء للطبقة التاسعة وقوته تقدر تنافس على مستوى الملك. التاني بيقول له علشان كده هو تلميذ مباشر لطائفة كبيرة. صاحبه بيرد عليه وبيقول له: ويقال ان الجنية لي شين من طائفة تان لديها قوة على مستوى الملك برضه، والمرة دي احنا نقدر نشوف واحدة من اجمل 5 نساء في امبراطورية يوري. احنا اكيد جينا في وقت كويس جدا. وشخص بيقول لهم ان الامير الامبراطوري يو لديه مشاعر تجاه لي شين، ومن الافضل ليكم ما تفكروش في حاجة زي دي تاني. وبنشوف 2 لابسين عبايات بيضة وواحدة منهم بتقول تفضل بالدخول، ولما بيخشوا جوه الغرفة وبيقلعوا العبايات بتكون واحدة منهم هي لي شين، والشيخة بتقول لها: يا لي، الامير الامبراطوري هيشارك المرة دي في مؤتمر ختم الشياطين، ولما الوقت يجي لازم تبع الامير عن كسب وما تهملوش. ليه بتقول لها: هي دي رغبتك ولا رغبة زعيم الطائفة؟ الشيخة بتقول لها: دي رغبة الطائفة كلها. البنت بتقول لها: انا ما كنتش متوقعة ان طائفة تان وهي واحدة من ارقى الطوائف الكبرى في الامبراطورية هتحتاج للتلميذات لارضاء الامير. الشيخة بتقول لها بغضب: انت ازاي وقحة كده؟ تبدي بصفتك تلميذة لطائفة تان، وبما انك حظيتي برعاية الطائفة المدة دي كلها لازم تكرسي نفسك للطائفة. الشيخة بتبص بره الشباك وبتشوف القارب الطائر الخاص بوانج، بتقول: طائفة بتستخدم كوخ قش كمركبة طائرة، وكمان مسمية نفسها الطائفة الخالدة، هم هبل ولا ايه؟ وبنشوف وانج على القارب وبيقول لهم: انا اروح انا والشيخة تشو نشوف الوضع الاول، وانتوا خليكوا على متن السفينة. الكل بيقول له حاضر، وليه بيقول له: ما تنساش تجيب لي اكل معاك يا زعيم. وبيدخل وانج وتشو النزل، وكل اللي موجودين بينبهروا من جمال تشو، وبيجي النادل وبيقول لهم: اهلا بيكم في نزلة تشين، ضيوف محتاجين ايه؟ وانج بيقول لنفسه: النزل ده مش بسيط خالص، حتى خادم صغير لديه ثقل في عالم الاتصال الروحي. وانج بيقول له: عايزين نقيم في النزل. الخادم بيقول له: هيكلفك 1000 حجر روح من الدرجة الدنيا. وانج بيتصدم من السعر وبيقول: 1000 حجر روح من الدرجة الدنيا لغرفة واحدة؟ ليه، هو متجر اسود ولا ايه؟ وانج بيقول لنفسه: 1000 حجر ازاي وانا معيش غير بضع مئات من احجار الروح؟ وازاي وانا زعيم طائفة ما اقدرش اتحمل ايجار غرفة واحدة؟ وبيقول: انا المفروض يكون معايا فلوس كتير. وبيسأل النظام وبيقول له: انا قتلت الماركيز وجيشه، فين ثروتهم؟ النظام بيقول له: تم ايداعها في مساحة نظامك وتقدر تتأكد منها بنفسك. وظهر قدام وانج فضاء مليان ثروات كتير. وانج بيقول: بغض النظر عن العالم فالقتل والسرقة هم افضل طريقة للثراء. وانج بيكون مبسوط وبيقول: انا عايز، لكن بيقطع كلامه شخص وبيقول لتشو: يا جميلة، انا اقدر ادفع لك ثمن الغرفة بتاعتك. نعرف من كلام الناس ان اسمه شاو، وهو السيد الشاب لقاعة سفانج. وبيقولوا كمان ان الامر انتهى مع ظهور الشخص ده. اخشى ان الجميلة دي مش هتنجو النهارده. وعلى الرغم من انه بيقضي كل يومه في البحث عن الملذات الا ان قوته ما تراجعتش ابدا، وانه دلوقتي خبير في مستوى الملك وبيحتل المرتبة الاولى بين الموهوبين. وبيروح ناحية تشو. وانج بيقول له: انت مستعد تدفع لنا 7000 حجر روحي من الدرجة الدنيا علشاننا؟ شاو بيقول له: انت مين انت عشان ادفع لك؟ وبغض النظر عن الجميلة دي انا محدش يقدر يخليني اصعده عن طيب خاطر. وانج بيقول: انا كنت مفكرك شخص غني اقدر استغله، لكن شكلك طلعت فقير. الناس بتقول: هو ازاي يقدر يسخر من نائب قاعة سفانج؟ هو عايز يموت ولا ايه؟ شاو بيقول له بكل غضب: طالما مشيت من النزل دلوقتي فانا هضمن لك موت فظيع. وانج بيقول له: تقصد انك ما تقدرش تهاجمني في نزل تشين؟ الراجل ده بيقول لصاحبه: هو الشخص ده مش من مكان عادي صح؟ صاحبه بيرد عليه وبيقول له: اصلا بينتشر نزل تشين في جميع انحاء الامبراطوريات الثلاثه، وقوته غامضه ومحدش يقدر يهاجم حد في النزل ده. شاو بيسخر من وانج وبيقول له: انت مضحك جدا. وانج بيقول له: مش عشان انت ما بتجرؤش تهجم عليا، لكن انا بجرؤ وبيهجم عليه فعلا. وبيتعرض شاو لجروح خطيره من ضربه واحده. وبيقول لوانج: انت هاجمتني فعلا في نزل تشين. وانج بيضربه تاني في الارض وبيقول له: هو انا محتاج اختار مكان معين علشان اضربك فيه؟ وبيتدخل شخص وبيقول له: انت ازاي تجرؤ على مهاجمه نائب قاعه سفانج؟ ده ميت لا محاله. وبنعرف ان الشخص ده اسمه جوي، وهو شيخ في قاعه سفانج، وان قوته في مستوى الملك، وشكل الموضوع ده مش هيخلص بشكل ودي خالص. وبنشوف الشيخه ولي شين واقفين وبيشوفوا كل اللي حصل. الشيخه بتقول: ده شخص متهور وغبي جدا، هو بس ما اكتفاش انه هاجم شخص داخل نزل تشين، لا ده كمان الشخص ده هو نائب قاعة سفانج، ومجرد ظهور الشيخ جوي الواد ده هيموت. ولي شين بتقول: اكيد الشخص ده عنده حد بيدعمه علشان تجرأ على الهجوم على حد في نزل تشين. وانج بيقول لجوي: انت مستني ايه؟ انا واقف اهو، اهجم عليا يلا. لكن بتظهر واحده اسمها تشين وبتقول له: انت مش عارف قواعد جناح تشين؟ جوي اول ما بيشوفها بيحييها، وفي واحد بيقول: انا ما كنتش متوقع ان الشيخه تشين هتكون منزعجه وانها خبيره في قمه مستوى الملك. وانج بيقول لها: جمالك لا يقاوم، بنظره واحده تسقطي مدينه، نظره تانية تسقطي دوله، ويشرفني ان التقيت بيكي وبعتذر عن اي اساءه. الناس بتكون مصدومه من اللي بيقوله، وبيقولوا: هو مجنون ولا ايه؟ مش كفايه اللي هو عمله ودلوقتي بيكلم الشيخه بالاسلوب ده؟ شين بتقول له: شجاعتك كبيره جدا. وانج بيقول لها: واكبر من كده كمان. شين بتقول له: انت تجرأت وهاجمت حد في جناح تشين، وبكده كسرت قواعد الجناح الخاصه بيا، انت بتخطط ليه بالظبط؟ جوي بيشوف اللي حصل وبيقول لنفسه: ده وقت موته اكيد. وانج بيقول لها: انا ما قصدتش الاساءه لجناح تشين، لكن انا مش ههاجم حد الا لو هو عمل كده الاول، وبغض النظر عن المكان فاي حد يتجرأ على الاساءه
لطائفتي هيكون مصيره الموت، وانا ما قتلتش السيد الشاب لاني عملت اعتبار لجناح تشين. جوي بيغضب جدا وبيقول له انت ما اكتفيتش انك تصرفت بشكل واضح في جناح تشين، وكمان كنت عايز تقتل السيد الشاب، وبيهجم على وانج. لكن تشو بتتدخل وبتشل حركته، بتقول له انت عندك ايد زياده وكفايه عليك ايد واحده، وبتقطع ايده وبتقول يا شيخه تشين انت اكيد بتوافقين الراي. والكل بيكون مصدوم من اللي حصل. وشيخ الطائف التام بتقول انا ما كنتش متوقعه ان الشخص ده محمي من خبير قوي كده، وليه بتقول لنفسها الشخص ده ممكن يساعدني اهرب من اللي انا فيه. وانج بيقول بعدها لتشين انا طائفتي ما بتروحش للمشاكل، ولكن ده ما يدلش على اني بخاف منها، ولو اصريتي على معاداه طائفتي بسبب شويه قواعد تافهه فانا هقوم بهدم جناح تشين الخاص بيك النهارده. تشين بتقول له انت فعلا مفكر انك تقدر تهدم جناح تشين بمجرد الاعتماد على الفتاه دي بس؟ تقول لنفسها قوه الشخص ده مرعبه فعلا لدرجه اني بشعر بالخوف، لكن جناح تشين لا يضم فقط الخبراء في عالم الملك زيي. وانج بيقول لها تحبي تحاولي؟ الشيخه تشين بتقول لنفسها الشخص ده غامض جدا وانا اضعف من اني اواجه البنت اللي معاه، مجرد ما هيحصل قتال جناحنا بس هو اللي هينضر، ولولا الشخص الغبي ده ما كنتش واجهت اي مشكله. وبيظهر فجاه شخص عجوز وبنعرف انه نائب رئيس الجناح الشيخ شينج، وبنعرف انه شخص قوي جدا وحتى العائله المالكه الامبراطوريه بتقدم له كل الاحترام. شين بتقول له يا سيدي اللي حصل هو، لكنه بيقطع كلامها وبيقول لوانج في الحادثه دي تصرفك كان لسبب، واحنا نخالف قواعد جناحنا المره دي علشانك، وبما انك عاقبت شاو وكمان الشيخ جوي فقد دراعه ايه رايك ننهي الموضوع على كده؟ وانج بيقول لنفسه انا ما كنتش متوقع اني هقابل خبير في قمه مستوى السياده، وعلشان كده الجناح ده قوته بيهابها كل الامبراطوريات. وانج بيقول اكيد من الطبيعي ان انا احترم راي الشيخ شينج. شينج بيشكره وبيطلع بطاقه ذهبيه وبيقول له المره دي هتكون جميع تكاليفك في جناحنا مجانا، وكمان هتكون ضيف مميز لينا، وفي اي فرع من فروع تشين تقدر تحصل على خصم 20%. وبنعرف ان البطاقه اللي وانج خدها مفيش غير عدد قليل جدا في الامبراطوريه اللي خدها. وانج بيقول له شكرا، وتشينج بيقول له تعالى للطابق العلوي. وانج بيقول لشاو ما تخرجش من الجناح والا هتموت، وبيستخدم طاقه وبيدمر ذراع جوي المقطوعه. جوي بيكون غضبان جدا لكن تشو بتثبته على الارض. الشيخ تشينج بيعمل نفسه مش شايف وبيقول لتشين هو ليه انا شايف عنكبوت في السقف؟ شين بتقول له انا هبقى اجيب حد ينظفه. وانج بعدها بيقول لتشو نادي الباقيين للنزل، بتقول له حاضر يا سيدي. وبنشوف شاو وهو رايح لجوي وبيقول له بصوت واطي احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ جوي بيقول له انت معاك امر نقل الصوت اللي سيد الطائفه اداهولك. شاو بيطلعه وبيقول له ايوه والدي اداهولي قبل ما امشي من القصر. جوي بيقول له اتصل بسيد القصر فورا وقول له يجيب معاه جميع الاقوياء اللي في القصر لهنا علشان نقتل الشيطان ده. شاو بيامر خادم يعمل اللي جوي قال عليه، وشاو بيقول له بعد كده هنعمل ايه؟ جوي بيقول له هنستنى. شاو بيقول له يعني كده مش هقدر احضر مؤتمر ختم الشياطين. جوي بيتعصب عليه وبيقول له لو عايز تموت روح. وبنشوف كل التلاميذ وهم طالعين للطابق الخامس لجناح تشين. الشيخه تشين بتقول له ان الطابق الخامس ما بيدخلوش الا الاقوياء من الطوائف الكبرى، وبيكون الجو فوق غريب، لكن فجاه الكل بيبدا يحيي الشيخ شينج بفرح. والشيخ شينج بيعرفهم على وانج وبيقول لهم ده صديقي وانج هو زعيم الطائفه الخالده. وانج بيحييهم وبيقول لنفسه التهديد جاب مفعوله والا ما كانوش رحبوا بيا بالشكل ده. واحد فيهم بيقول سيد الطائفه وانج صغير في السن ومع ذلك بيحمل عبء طائفه كامله، ده امر مدهش. الشخص التاني بيقول له فعلا وكمان مواهبه استثنائيه. والشخص التالت بيقول له هو فين مقر الطائفه الخالده ده؟ لو جات لي فرصه فانا هاجي ازورها. وانج بيقول له مقر الطائفه بتاعتنا موجود في وادي في اطراف جبال شينج، ولو انتم عايزين تزوروها فانا هرحب بيكم دايما. الشخص ده بيقول له يا سيد وانج على حسب معلوماتي فما فيش وجود لطائفه قويه زي طائفه الخالدين على اطراف جبال شينج. وانج بيقول له انا مش هخبي عليك، طائفه الخالدين هي طائفه عظيمه مخفيه من العصور القديمه واستيقظت مؤخرا، وان الشيخ الخامس للطائفه بتاعتنا المعروف بالمعلم السماوي قاتل السماء بكل قوته، لكنه خسر نص المعركه ضد السماء والقي عليه لعنه، علشان كده اضطرت طائفه الخالدين تختفي علشان تتجنب لعنه السماء. ولحسن الحظ الشيخ التاسع القديس تشي ظهر فجاه وكسر اللعنه دي، وده اللي سمح للطائفه انها تظهر مره تانية، لكن القديس تشي مات نتيجه كسر الخيط وساب لي قياده الطائفه، ودي المره الاولى ليا في الظهور للعالم. اتمنى منكم تقدموا لي النصح والارشاد. الكل بيتصدم من اللي سمعه. شوان بيقول لنفسه انا عارف ان طائفه الخالدين ليها تاريخ كبير، لكن ما كنتش متوقع انها ليها التاريخ المرعب ده، وان مع وجود دعم ليا من طائفه زي دي فلازم على امبراطور يوري يخاف. يعني هو كمان بيقول لنفسه القتال ضد السماء وخساره نص المعركه بس لا عجب انها بتبعث من جديد بابطال اقوياء. الشيخ تشينج بيقول له انا ما كنتش متوقع ان الطائفه الخالده ليها الاصول دي. واحد من قاده الطوائف الموجودين بيقول له احنا ما شفناش في حياتنا طائفه مخفيه من العصور القديمه، ولو عندك اي استفسار تقدر تعتمد علينا. وانج بيقول له اكيد، وكمان الطائفه بتاعتنا بترحب بالتبادل الثقافي لانها ابتعدت عن العالم لفتره طويله. شين بتقول لتشينج ايه مدى مصداقيه وانج. شينج بيقول لها هنعرف الحقيقه قريب.
لان قاعة سفنج مش سهل حد يستفزها، ولو استطاع الصمود ففي احتمال بنسبة 50% انه صادق، ولو ما قدرش فهو مجرد محتال. تشين بتقول لنفسها انا عايز اشوف بنفسي قد ايه الطائفة دي قوية، وبنشوف الشيخة من طائفة تان وهي غضبانة جدا وبتقول ايه الكلام التافه اللي انا سمعته عن الطائفة دي، وانا عايز اشوف ازاي الطائفة اللي من العصور القديمة دي هتصمد ازاي قدام قاعة سفنج. وبتقول للتلميذة ليه انا هروح ازور السيد الشاب لقاعة سفنج وانت تفضلي في الجناح تتأملي. بنت بتقول لها حاضر. بعد ما البنت بتتأكد انها مشيت بتبص على قلادتها وبتقول تقدري تخرجي دلوقتي يا سيدتي. وبنشوف روح خارجة من القلادة وبتقول السيدة اللي مشيت دلوقتي شكلها ما فهمش. البنت بتقول لها انت تقصدي ان اللي قاله وانج حقيقة؟ الروح بتقول لها في احتمال كبير لكده. البنت بتقول لها باستغراب ليه، هو انت اكتشفت حاجة؟ الروح بتقول لها لما راقبت وانج لقيته محاط بطاقة غامضة بتحميه، لكن للحظة استطعت ألمح مستوى قوته وهو في قمة مستوى الملك العميق. البنت بتقول لها قمة مستوى الملك فعلا قوية لكنها ما تتناسبش مع مكانة سيد طائفة من العصور القديمة. الروح بتقول لها طب ولو قلتلك ان عمره ما بيتعداش ال20 سنة وعلشان كده انا شاكة في ان اللي قاله حقيقي. البنت بتقول لها وهي مصدومة انه يوصل للمستوى ده في السن ده حاجة ما حدش وصل لها في كل الامبراطوريات الثلاثة. وبروح لساحة كبيرة في منتصف المدينة ونشوف قادة الطوائف وتلاميذهم مجتمعين. وانج بيسأل الشيخ تشينج وبيقول له مين هيتولى إدارة مؤتمر الختم العظيم ده. الشيخ تشينج بيقول له الجنرال العظيم تشين لي، ويلقب بملك الحرب في الامبراطورية، وقوته وصلت لقمة مرحلة السيادة وبيقود جيش الامبراطورية بالكامل. وانج بيقول لنفسه شكل الامبراطور يوري بيهتم بالمؤتمر ده جدا، ولمجرد الاشراف عليه ارسل مقاتل عظيم في قمة مستوى السيادة. شوان بيقول لنفسه وهو بيضحك شكل الامبراطور خايف ان يكسر الختم، وفجأة بتظهر فوق الساحة سفينة ضخمة وبيكون على متن السفينة دي الجنرال تشين لي وولي عهد الامبراطورية الامير يو، وبينزلوا من السفينة وبيقعد يو على كرسي رئاسة الختم والكل بيحيوه. يو بيقول لهم مفيش داعي للمجاملات. وانج لما بيشوفه بيقول لنفسه في الايام القليلة اللي فاتت انا شفت نخبة من الشباب، لكن قليلين قوي اللي وصلوا لمنتصف مرحلة النبالة، لكن ما كنتش متوقع ان الامير وصل لقمة مرحلة النبالة. الجنرال بيخبط بسيفه على الارض علشان يجذب الانتباه لكلامه، وبيقول في المؤتمر مفيش قيود، اللي هيقتل اكبر عدد من الشياطين في ال3 ايام هيفوز. الناس بتقول بغضب ان القاعدة دي هتؤدي الى نهر من الدماء في المؤتمر ده، وان من اجل الفوز بالمركز الاول هيكون بين المنافسين معركة حتى الموت. وبنشوف 2 من الجنود بيحطوا صندوق كبير قدام الجنرال بيطلع منه بطاقة وبيقول ده هو امر ختم الشياطين، وكل اللي عليكم هو حمل الختم ده وقتل الشيطان، والختم هيقوم بشكل تلقائي بامتصاص روح الشيطان وتحويلها لنقاط، وكل ما الشيطان كان اقوى كان النقاط اعلى، والشخص اللي هيحصل على اعلى عدد من النقاط هو الفائز في المؤتمر. واحد من قادة الطوائف بيسأل وبيقول له طب لو امر الختم اتسرق؟ الجنرال بيقول له ده بيدل على انك ما تستحقش تمتلك الختم اصلا، وبيقول بصوت عالي ايها الشباب الشجعان الذين لا يخشون القواعد القاسية تقدموا للمنصة واستلموا امر الختم. الكل بيبدأ ياخد الختم، وانج بيقول للشيوخ انتوا ما بتتناسبوش مع العمر المطلوب فاستنوا في جناح تشين. والجنرال بيعلن بداية المؤتمر وبيقول الكل يتبعني لارض تشوي القديمة، ارض سقوط الحكام. الشيخة تشين لما بتشوف وانج رايح معاهم بتقول للشيخ تشينج رغم ان رئيس الطائفة وانج قادر يحافظ على شبابه كويس لكن مستحيل يكون تحت سن ال30 للمشاركة. تشينج بيقول لها يمكن عايز يرافق التلاميذ لارض تشوي القديمة، وبيوصل وانج والتلاميذ لمكان الارض القديمة. وكمان بنشوف الامير ولي تشين. الامير بيقول لها خليكي جنبي، بترد عليه وبتقول له مفيش داعي لكده. واحد من الخدم اللي مع الامير بيقول لها ولي العهد بيدعوكي وانت بتتجرأي على الرفض. الامير بيقول لها قواعد المؤتمر قاسية جدا وخليكي جنبي وما تبقيش عنيدة وانا هحميكي. بتقول له لا برضه انا لدي رفاق بالفعل، وبتروح ناحية وانج وبنشوف وانج وهو قاعد بيشرب شاي قدام مدخل الارض القديمة. ليه بيقول له يا سيدي مش هندخل الارض القديمة ولا ايه؟ والمؤتمر بيقام لمدة 3 ايام بس، ولو تأخرنا فالمنافسين هيقتلوا كل الارواح والشياطين اللي موجودة. وانج بيقول له انت مستعجل ليه؟ لو المنافسين قتلوا الارواح والشياطين فالغنائم بتاعتهم هتكون لينا. ليه بيقول له عندك حق يا زعيم، احنا فعلا ممكن نسرقهم اسهل، انت تستحق تكون الزعيم ودايما بتكون سابق بخطوة. وبعدين بنشوف لي تشين وهي بتحيي وانج وبتعرفه بنفسها. وانج بيقول لها ايه اللي الانسة ليه محتاجاه من الطائفة بتاعتنا؟ ليه بتقول له عايزه انضم للطائفة الخالدة، اتمنى تقبلني يا سيد وانج. وانج بيستغرب من طلبها وبيقول لها ليه عايزه تسيب الطائفة تان العظيمة وعايزه تنضم للطائفة الخالدة؟ البنت بتقول له لان طائفة تان ما بتهتمش بموهبتي بل بجمالي وعايزين يستغلوني للارتباط بالامير يو امير امبراطورية يوري. وانج بيقول لها على الرغم من ان طائفة تان عايزه تستغلك لكن مكانة الامير في الامبراطورية اكيد كافية ليكي مش كده؟ البنت بتقول له فعلا مكانة الامير مرموقة جدا ولا اقدر ارتبط بيه حتى لو الطائفة استغلتني فعادي، لكن الامير زي الذهب من الخارج لكنه فاسد جدا من الداخل. وانج بيقول لها تقصدي ايه؟ ليه بتقول له في مرة تمت دعوتي ودخلت قصر الامير بالغلط، ولما دخلت كان ديكور القصر مش مريح خالص، والاكتر غرابة هو الكرسي اللي الامير بيقعد عليه، ولما حسيت ان الامير جاي استخبيت وراه وسمعته بيقول لي اجمل واحدة في طائفة تان امتى هتوافقي على طلبي؟ وفي الاول كنت مفكرة الكرسي عادي لحد ما ختم الامير لمس الكرسي، وساعتها اكتشفت ان الكرسي حي، وبعد كده عرفت ان الامير معاه ختم سحري من اليشم وان بمجرد ما بيضغط عليه
يقدر يحول الاشخاص الاحياء لاحجار يا شام واستخدمه لتحويل بعض النساء الجميلات اللي حبهم للكرسي ده. وانج بيقول لنفسه انا ما كنتش متوقع حاجه زي دي، واول ما اواجه امبراطور يوري فاول حد هقتله هو الامير ده. وانج بعدها بيقول لها ليه ما سبتيش طائفه تام بعد ما عرفت الحقيقه؟ بتقول له عائلتي كلها عايشه ضمن حدود الطائفه، ولو انا هربت فعيلتي هتتدمر. وانج بيقول لها وانت بقى عايزه تستغل الطائفه الخالده علشان كده؟ البنت بتقول له ايوه، انا ما لقيتش في جميع انحاء الامبراطوريه طائفه بتجرؤ على مواجهه العائله الامبراطوريه غير الطائفه الخالده. وانج بيقول لها وايه اللي يخليني اقبلك تلميذه للطائفه بتاعتي، او بمعنى اوضح ايه اللي يخليني اواجه الامبراطوريه علشانك؟ ليه بتقول له طائفه تان عارفه فقط ان موهوبه وتدريبي متميز، لكن ما يعرفوش ان مستوى تدريبي اتحسن بفضل الادويه اللي صنعتها لنفسي، وانا سيده كيميائيه من الدرجه الثامنه. التلاميذ بيتصدموا لما بيسمعوا كده. ياو بتقول سيده كيميائيه في سن ال20. وانج بيقول هو سيد الكيمياء في المستوى الثامن مهم كده؟ مو بيقول له يقال ان في العصور البعيده جدا ولاسباب غير معروفه انقطعت سلسله تعلم الكيمياء والتعويذ وغيرهم من مسارات التدريب الخاصه، والتراث المتبقي للمسارات دي نادر للغايه، وان في الامبراطوريات الثلاثه ما فيش اكتر من 5 اشخاص وصلوا للمستوى ده، والكيمياء في المستوى الثامن في السن ده حاجه ما حدش وصل لها قبل كده. وانج بيقول قد يكون الكيمياء بالنسبه للطائفه الثانيه قيم جدا، لكن بالنسبه للطائفه الخالده الموضوع مش ضروري. وبيقول لنفسه مع وجود النظام اقدر ارفع قوات التلاميذ باسرع. وبيقول لها امشي. تيان بيقول لنفسه ليه موهبه نادره في الكيمياء، وحتى في حياتي السابقه كمحارب في مستوى الامبراطور كنت هرحب بيها جدا، لكن السيد مش عايز يقبلها في الطائفه. ليه بتقول له بكل حزن انا بعتذر عن الازعاج اللي سببته، وارجو من السيد وانج والتلاميذ عدم الافصاح عن اللي حكيته. وبتبدا تمشي بعيد، لكن وانج بيقول لها انت رايحه فين؟ انا قلت انك هتيجي معانا لارض مؤتمر الختم، وطلبك الطائفه قبلته، ومن النهارده انت وعيلتك تحت حمايتي، واللي هيفكر يأذيكوا هيموت، حتى لو كانت امبراطوريه يوري فانا هدمرها. ليه بيقول لها انت مستنيه ايه؟ قبل ما السيد يغير رايه اديله رسوم الانضمام بسرعه. البنت بتنحني وبتقدم لوانج الرسوم وبتقول له من النهارده التلميذه ليه هتكرس نفسها للطائفه حتى الموت. وبينزل وانج والتلاميذ لمكان الارض القديمه، وبنشوف ليه طاير، وبنعرف ان السبب هو ان الجاذبيه في الارض القديمه اكبر من العالم الخارجي. وانج بيقول له انت فقدت قدرتك على المشي، انت عايز كل واحد يشيلك شويه. ليه بيقول له اللي انت تقصده بان حد يشيلني هو مساعدتي، لكن اللي بيحصل ده ظلم، وبيكون السبب ان ياو بتضربه. لي شين بتقول لي ياو الا تعتقدين ان الضرب المتكرر للاخ الاكبر هيؤذي اساسه؟ ياو بتقول لها الاخ الاكبر بيمتلك جسد السلحفاه الغامض، كل ما كان الضرب اقوى كانت الفايده اكبر. لي شين بتقول لها علشان كده هو الاخ الاكبر بامتلاكه جسد مرعب زي ده. ياو بتقف وبتقول في حاجه غريبه قدامنا، وايه الحاجات اللي شبه الشعب المرجانيه دي؟ ليه بيقول لها دي مش شعب مرجانيه، دي غابه بتنمو بالعكس، ودي الجذور، وبيظهر وسط الجذور دي قرد شيطاني عملاق. وانج بيقول لهم ده وحش في عالم النباله على اقل تقدير، مين منكم هيواجهه؟ مو بيقول له هروح انا. وانج بيقول له تمام. وانج بيقول لنفسه خلينا اشوف مو تطور قد ايه تحت اشراف سايمون. وبتبدا معركه كبيره بين مو والوحش. ليشن لما بتشوف المعركه بتقول هم كل تلاميذ الطائفه الخالده بالقوه دي؟ الوحش بيهجم على مو برجليه الاثنين. مو بيحاول يتصدى ليها بسيفه لكن السيف بيتدمر. مو بيقول ما تبقاش غير المقبض مره اخرى، لكن بيهجم على الوحش بكل ثقه. ليشن بتقول الاخ مو فقد سيفه وما تبقاش غير المقبض بس، الموضوع شكله انتهى، لكن الوحش بيموت وبيقع على الارض. ليه بتقول هو ازاي قدر يقتل الوحش بسيف بلا نصل؟ وانجي بيقول لها مين قال ان السيف بلا نصل؟ كل اللي في الموضوع انك ما قدرتيش تشوفيه. مو بيسحب السيف من جثه الوحش. وانجي بيقول لنفسه شكل مو بدا يتقن استخدام تقنيه الشيخ سايمون، وبتخرج روح الوحش وامر الختم بيمتصها. مو بيقول انا حصلت على 10,000 نقطه، وبيظهر من الدماء اللي حوالين جثه الوحش روح قرش دمويه شريره. مو بيواجهها بصعوبه بسبب نقص قوته، وبيقول الطاقه الروحيه الباقيه هتكفي لتفعيل تقنيه السيف مره واحده بس، وبيقتل القرش ده. وبيقول القرش ده مش وحش عادي، وهدفه هو ختم الشيطان، واكيد اللي هاجمني هم فريق تاني. وبتكون القرش تاني وبيهجم على مو، لكن ليه بتنقذه وبتتصاب في ظهرها. وبيظهر من بركه الدماء 3 اشخاص، واحد منهم بيقول انا محظوظ جدا، ومع اول اطلاق لاول تقنياتي موجه الدم اصبت 2 من مستوى النبلاء. ليه بتقول لنفسها هو استخدم تعويذه التحكم بالدم اللي بتمكن الشخص من السيطره على دماء الكائنات الحيه، ومفيش حد بيستخدم التقنيه دي الا فينج عبقري طائفه كانج. فينج بيقول انا ما كنتش متوقع ان الاخت الكبرى من طائفه تان هنا، وما كنتش اتصور ان حظك الوحش هيعرضك لتقنيه الدم القاتل. ليه بتقول له انت تعتبر من النخبه في طائفه كانج وكمان امبراطوريه يوري، ازاي تستغل الوضع بالطريقه دي؟ فانج بيقول لها الفائز دايما هو الملك، وطالما استطيع الفوز فمش مهم الوسيله هتكون ايه، وانتي ورفاقك في حاله يرثى لها، ولو مش عايزه تموتي لازم تطيعيني. لي وياو بيكونوا هيتدخلوا لكن وانج بيمنعهم. لي شين بتقول لهم لو عايزيني اهتم بالاخ فينج فاسمحوا لي اشفي جروحي الاول. فينج بيقول للي معاه هاتوا ازازه لمعالجه الجروح للاخت. ليه بتقول له مفيش داعي انا معايا، وبتطلع خرزه لونها ازرق من معاها وبتوجهها ناحيه فينج وبتصعقه بالبرق. الاثنين اللي معاه بيقولوا له انت بخير؟ فينج بيقول لهم ده مجرد برق بسيط، ازاي يقدر يأذيني؟ فينج بيستخدم تقنيه تحريك الجبال والانهار وبينقل البرق للتلاميذ اللي معاه، وبيقول لهم انتم مجرد تلاميذ عاديين وتحملوا بعض المعاناه عني انا
استذكار الطائفة وبيموتوا التلاميذ. لي بتقول انا ما كنتش متوقع انه هيضحي برفاقه. فينج بيقول لي انا هضطر دلوقتي استخدم القوة ضده، وبيستخدم تقنية من فن الدماء وهي فك القرش الدموي ويكون روح قرش دموي عملاق. ولكن بنشوف ليه وهو بيصد التقنية دي وبيقول لنفسه من ساعة ما رئيس الطائفة اكتشف ان انا بملك جسد السلحفاة الروحية بقى يستخدمني كدرع بشري. بعد ما وانج استخدم ليه كدرع لصد تقنية فينج، وانج بيقول لمو هل تعلمت درس اليوم؟ مو بيقول له حفظ التلميذ هذا الدرس ولن ينساه ابدا. وانج بيقول في الاصل انا كنت عايز التلاميذ يتدربوا بمفردهم، لكن لسوء الحظ انا اتضايقت من المهرجين دول، مش عايز اشوف فيهم حد حي. فينج بيقول لوانج من اين اتت هذه القمامة وازاي بتجرؤ على النباح امامي انا العبقري السماوي. وانج بيقول لتيان لو سبتك تقتل المهرجين دول هتحتاج تستخدم كام سيف؟ تيان بيقول له سيف واحد هيكون كفايه. لي شين بتاخد حبايه لعلاج جروحها وبنشوف الروح بتخرج، ولي شين بتقول لها انا كنت هموت من شويه ليه اتاخرتي في خروجي؟ الروح بتقول لها مع وجود رئيس الطائفه الخالده هنا مش هتكوني في خطر ابدا، وكمان انت كنت هتشفي بسرعه بدون اكسير او اي حاجه تانية. انا خرجت فقط علشان اشوف ازاي اخوك الاكبر تيان هيقدر يقتل العبقري السماوي لطائفه كانج بسيف واحد بس. تيان بيسحب سيفه وبيتوجه ناحيه فينج. فينج بيقول له ما توقعتش منكم يا حسالة انكم بتجرؤوا انكم تقولوا انكم تقدروا تقتلوني بسيف واحد، وشكلك عايز تموت وانا هحقق لك ده. وبيستخدم فينج الموجة الخامسة لفن الدماء تقنية هجوم الألف فك، وبيتجنب تيان الموجة الأولى والتانية بكل براعة، وبيستخدم سيفه وبيصد الموجة الثالثة والرابعة. الروح بتقول ان تيان فهم ان اشكال الموجة الخامسة بتزداد قوة مع كل شكل، وعشان كده استخدم الشكلين الثالث والرابع لمواجهة الشكل الخامس. كسر القوة بالمهارة، وفعلا تيان بيحطم تقنية فينج وسيفه بيكمل طريقه ناحية فينج، لكن فينج بيمسكه بايده وبيقول له انا عارف دلوقتي ان سيفك قوي لكن في النهاية ألم يمسك بواسطتي. لي شين بتقول لفينج انت بتعرف تمدح نفسك على اي حاجة، لكن اللي مسك السيف كان اخوك الاصغر. وبنشوف الثلاثة وراسهم بتتقطع وبيموتوا. روح بتقول يا لها من ضربة سيف قوية، والطفل ده قوي جدا وشكله العبقري الحقيقي للطائفة الخالدة. لي شين بتقول انا كنت مفكرة ان سيف الاخ الاكبر ما اصابوش، لكن من المؤسف ان الاخ الاكبر نكس بوعده، وعلشان بقطع راسهم اكيد استخدم اكثر من سيف. الروح بتقول لها انت غلطانة هو استخدم سيف واحد بس. لي بتقول لها وهي مصدومة ازاي ده حصل. الروح بتقول لها انت ممكن ما تكونيش شفت الامر بوضوح لكنه استخدم سيف واحد، وفي لحظة اكمل كل من القطع وتبديل الرأسين. وبنشوف النقاط بتاعتهم تتنقل لامر ختم الشياطين اللي مع تيان. تيان بيروح لوانج وبيقول له لقد تم تحويل نقاطهم للختم الخاص بيك. وانج بيقول له لقد قمت بعمل رائع. وانج بيقول لنفسه فعلا القتل والسرقة هم اسرع طريقة للحصول على النقاط. وبنروح للساحة وبنشوف قائمة ختم الشياطين ومكتوب فيها اسامي المتنافسين وعدد النقاط اللي جمعوها، وبيكون شيوخ الطائفة الخالدة واقفين. شوان بيقول بغض النظر عن المكان او مدى سوء بيئته ما نقدرش نتخلص من البعوض اللعين ده. وبيكون الاول في القائمة هو الامير يو. واحد من الموجودين بيقول الامير يو هو بلا شك زعيم الجيل الجديد للامبراطورية، ففي غضون مثل هذا الوقت القصير جمع 30,000 نقطة بالفعل. بالنتائج دي حتى في مؤتمرات ختم الشياطين السابقة يمكن احتلال مكانة مرموقة. صاحبه بيقول له فعلا عندك حق، وان من بين الجيل الجديد في الامبراطوريات الثلاثة فالامير يو هو من افضل النخبة. الشيخ لين من طائفة لان بيقول مفيش شك ان يو هو الفائز بالمركز الاول في المؤتمر ده، لكن اللي ما توقعتوش هو ان فينج عبقري طائفة كانج يقدر يحتل المركز الثاني برصيد 20,000 نقطة. الشيخ فين من طائفة كانج بيقول له السيد الشاب لطائفتك تاي ليس ضعيفا ابدا وانه اقترب من جو لانج. الشيخ لان بيقول له احنا ما نقدرش نقارن طائفة كانج الخاصة بيكم بطائفتنا لان عندكم العديد من التلاميذ المتميزين وكلهم ضمن ال10 الاوائل في الترتيب بينما احنا عندنا 3 بس. الشيخ فين بيقول له مؤتمر ختم الشياطين لسه في اوله والنتائج في الوقت ده ما بتعنيش اي حاجة، ما تبالغش في مدح التلاميذ بتاعتنا. وساعد الشيخ بيقول له لماذا اختفى فينج من القائمة فجأة؟ الشيخ بيقول له ايه اللي انت بتقوله ده؟ بيقول له من المؤكد ان فينج ارتفع في الترتيب بعد ما جمع نقاط اكتر، لكن بيبص على القائمة وما بيلاقيش اي واحد من الطائفة بتاعتهم. بيروح للجنرال وبيقول له يا جنرال تشين لي اختفت جميع اسماء التلاميذ بتاعتنا، هو ممكن يكون في خلل في قائمة ختم الشياطين؟ الجنرال بيقول له قائمة ختم الشياطين صنعها جلالته بنفسه ولا يمكن يكون في اي خطأ، والسبب الوحيد لاختفاء اسمائهم من القائمة هو موتهم. الشيخ فين بيقول بكل غضب للي موجودين مين اللي تجرأ يعمل حاجة زي دي؟ واحد بيقول له نقاط وانج زعيم الطائفة الخالدة بقت زي نقاط فينج، ممكن يكون هو اللي قتله، والا ازاي انتقل فجأة للمركز الثاني مرة واحدة؟ دي مستحيل تكون صدفة ابدا. الشيخ فين بيقول لشيوخ الطائفة الخالدة طالما زعيمكم تجرأ على قتل عباقرة طائفة كانج فانا هقتلكم كلكم، وبيهجم عليهم. الشخص ده بيقول لنفسه الشيخ فين من طائفة كانج هو خبير في منتصف المرحلة السادسة من عالم السيادة، والمرة دي الطائفة الخالدة محكوم عليها بالفناء. سايمون بيقول لهم انا هواجهه انا، وبحركة واحدة بيخترق تقنيته وبيقتل الشيخ فين، والضربة بتكمل لحد ما بتصيب الجنرال. الجنرال بيبص في ايده وبيلاقي بعوضة وبيقول قتل خبير في منتصف المرحلة السادسة للعالم السيادي ببعوضة بالسهولة دي، وبينادي على واحد من الجنود وبيقول له اذهب للتحقق من اصل الطائفة الخالدة دي. الشيخ تشين لما بتشوف اللي حصل بتقول المرة اللي فاتت استخدموا شريط لقطع ذراع الشيخ من قاعة سفانج، والمرة دي قتلوا الشيخ فين بمجرد بعوضة. ايه نوع الطائفة دي وايه مدى قوتها؟ الشيخ تشينج بيقول لها مش عارف، بس اللي اعرفه ان الطائفة الخالدة
وجود مش لازم نغضبه ابدا. وبنرجع للارض القديمه وبنشوف نبته غريبه وسط الغابه دي، وفي طائفتين واقفين قدامها ومستنيين، وبيكون وانج والتلاميذ واقفين على شجره من الغابه دي. لي بيقول لوانج احنا زي العصفور الاصفر نراقب في الخلف لا ننقض على الفائز بينما هو منهك، ومع زعيم ماكر زيك فان اصدار الطائفه الخالده مجرد وقت. وانج بيطنش كلامه وبيقول هما بيعملوا ايه جنب النبته دي. لي شين بتقول له النبته دي بتسمى زهره الروح الارجوانيه، وباستخدام النبته النادره دي يمكن تحضير حبه الروح الارجوانيه، والحبه دي بتزيد من فرصه وصول اللي في عالم النباله لعالم السياده بنسبه 50%، وعلشان كده من الطبيعي يتنافسوا عليها. مو بيقول لنفسه تستحق الاخت الصغرى انها تكون سيده كيمياء في المستوى الثامن، ورغم ان انا كنت مصاب بجروح كبيره لكن بعد تناول الحبوب اللي صنعتها شفيت بسرعه كبيره. وانج بيقول للي شين انت عارفه مين دول؟ بتقول له المجموعه دي هم التلاميذ النخبه من طائفه فيو، وده النجم الصاعد للطائفه يي فينج، والمجموعه الثانيه هم تلاميذ الطائفه العظيمه وو شينج، وده هو قائدهم النجم الصاعد للطائفه وون يان. وانج بيقول لها يا طائفه وو شينج بتتبع البوذيه والطاويه؟ ليه بتقول له ايوه يا زعيم، طائفه وو شينج هي الوحيده من نوعها في الامبراطوريات الثلاثه العظيمه اللي بتتبع البوذيه والطاويه، وعلى الرغم ان قوتها ما بتوصلش لمستوى الطوائف العليا لكن لا يمكن الاستخفاف بيها، خاصه ان للبوذيه والطاويه طرق هجوم غريبه تجعل من الصعب الدفاع عنها. وانج بيقول لنفسه انا عايز اضم بعض الاعضاء من الطائفه دي، ففي النهايه التلاميذ الطاويون نادرون. يفينج بيقول لوونيان لو انت وافقت تتنازل عن الزهره الارجوانيه فانا هكون مدين ليك بمعروف، وفي المستقبل لو احتجت اي مساعده يكفي انك تطلبها بس. وونيان بيقول له ما تركزش على الماديات دي امور دنيويه، وهيكون من الاحسن ان ياخد الزهره الارجوانيه دي للطائفه لتفادي اغراء الناس. يفينج بيقول له الاشياء الغاليه بتكون دايما ملك للاقوى، ولو انت ما تنازلتش عنها فانا هلجأ للقتال. وفعلا يفينج بيستخدم تقنيه تنين الريش الطائر، وهي اقوى تقنيه في الطائفه وليها 13 مستوى ونستخدم الطبقه التاسعه منها. وونيان بيستخدم تقنيه تجسيد التنين السماوي العظيم وبيبدا القتال ما بينهم. مو بيقول لوانج برايك مين اللي هيفوز؟ وانج بيقول له يفينج، وبنشوف تنين وونيان بيلتهم تنين يفينج. تلاميذ الطائفه الطاويه بيقولوا يستحق الاخ ان يكون من نخبه جيل الشباب. نرجع للمعركه وبنشوف يفينج بيستخدم تقنيه سيف الالف ريشه وبيدمر تقنيه الراهب وبيقول له شكرا على المعركه، لكن فجاه يفينج بينهار وتلاميذ الطائفه بيكونوا مصدومين وبيقولوا ازاي الاخ يخسر، الراهب ده قوي جدا. مو بيقول لوانج يا سيد الطائفه شكل توقعك كان غلط. وانج بيقول له خليك هادي المعركه لسه ما خلصتش. وونيان بيقول له انا هاخد زهره الروح بما انك خسرت. يفينج بيقول له مين قال اني خسرت؟ المعركه لسه ما خلصتش، وبيبدا يتكون حواليه هاله غريبه. وونيان لما بيشوف الهاله اللي حواليه بيتصدم وبيقول له انت عبقري الطائفه الاول وازاي مارست الفنون الشيطانيه. كل بيكون مصدوم. ياو بتسال وبتقول ايه هي الفنون الشيطانيه؟ يشينج بتقول لها يقال ان الشياطين كائنات من خارج العالم ده وبيحبوا الغزو والقتال وبيحولوا المكان لخراب. في العصور القديمه الشياطين غزوا قاره شيان لان بالكامل وحاولوا يستعبدوا صاقلين شيان لان، ولحمايه القاره قاتل الصاقلين في معركه مهيبه سجلها التاريخ. ورغم ان قاره شيان لان انتصرت لكن خسرت خساره كبيره واثرها لسه موجود لحد النهارده، ومعظم الفنون الموروثه زي الكيمياء اختفت تدريجي بعد المعركه. ورغم ان الشياطين الباقيين اختبأوا في انحاء القاره الا ان قاده الطوائف بيستخدموهم كاختبارات لصاقلي القاره. ياو بتقول هو ممكن ان احد الشياطين الباقيين؟ دي بتقول لها لا، لان اللي زيهم مش شياطين حقيقيين بل هم صاقلين من القاره مارسوا التقنيات الشيطانيه اللي الشيطان سابوها وتحولوا لكائنات شيطانيه بالظبط زي الشيطان العظيم شوانسا اللي دمر امبراطوريه يوري من 1000 سنه لكنه كان قادر يتحكم بالهاله الشيطانيه بدون ما تاثر عليه. ياو بتقول لها علشان كده الشيطان العظيم شكله عادي جوه الطائفه. ليه بتتصدم من اللي بتسمعه وبتقول هو الشيطان شوانسا كان ضمن الطائفه الخالده؟ ليه بتقول لنفسها حتى الشيطان العظيم شوانسا خضع للطائفه، هي فعلا تستحق تكون طائفه سريه عظيمه. وبنرجع للمعركه وونيان بيقول لي فينج انت عارف ان الفنون الشيطانيه بتجلب كوارث للعالم ومع ذلك مارستها، دي جريمه لا تغتفر. يفينج بيقول له ايه يعني لو كانت فنون شيطانيه؟ طالما اقدر اكون اقوى حتى لو بقيت شيطان انا على استعداد للموت. وبتبدا المعركه بينهم. يفينج بيصيب بهجوم تلاميذ طائفته وكمان طائفه ووشينج وبيقتلهم. وونيان بيقول له انت قتلت كمان تلاميذ من طائفتك انت مجنون؟ يي بيقول له بس الاموات هم اللي يعرفوا سري، وبيهجم على التنين وونيان وبيدمره وده بيسبب لوونيان اصابات كتيره. يفينج بيقول له انا من وقت ما مارست الفنون الشيطانيه ما فيش حد اجبرني على اني استخدمها، وبما انك قدرت تخليني استخدمها فده فخر ليك. وبكده